عشان محمد والاتراك سياسية شوي. يقول كم لي شهر ما مرني لحظة الهام، ولا قال لي وينك ولا قلت وينه، من صدمة الواقع لصدمات الإعلام، الشعر هارب والمشاعر حزينة. أنا ما أحب من الرضا إلا الرضا التام، نصف الرضا ما غير نصف الغبينة، ليت الصيام اللي يسمونها الصيام حتى عن الفعل الدني والضغينة. عيا واخوان ابليس ينهون الاوهام، وابليس ما يرتاح وقت السكينة. احلام راحت بين عزمي وعزام، البطن فاضي والذبيحة سمينه. الشامي اللي ما زرع نخله في الشام، وشلون نجنيله تمور المدينة. الوضع واضح ما يبي بصمة ابهام، وابليس يضحك بين نفسه وبينه. يبغون مجلسنا يجي عده اقسام، والطاوله في قسمهم والخزينه. مطية الارهاب للشر خدام، والدين يم احلامهم ممتطينه. من دارنا ربي بلج نور الاسلام، لو يزعل المرشد ومسترشدينه. المرشد الاعلى نبي رب الانام، ثم العدول اصحابه وتابعينه. والله بعث للدين والدولة امام، عليه من ربي سلام وسكينة. خلى طموح الترك في بلاده حطام، وعاد لسان العرب نطق دينه. ورسى مقاليد الزعامه الحكام، منا وفينا والمقدم نعينه. ابو فهد لا قال قدامي بشربنا في كل موقف يمينه. وقف طموحات وتحنت لها اوهام، كانت تعالى قبل يعقد جبينه. فك اليمن من ردس عباد الاصنام، ومن شر عبد النار ومعممينه. ما همنا لو يتصافون الاقزام، حنا سنام المجد يا مطاولينه. والبيت متوحد وللبيت خدام، ونصنع قرار وعقلنا محكمينه. ومن لا يخاوينا على الطيب ينضام، ومن يطمع بنفسه نهينه. السلام.